صابوا الراحة تاعهم في وقت بالماضي ما كانش لا officiel, presque officiellement عنتر يحيى nouveau sélectionneur national. ماشي l'entraîneur, premier point يتحاسبوا. هذا اللي جاب بيتكوفيتش ودار لنا هذا الخيانه، لازم يتحاسب. حكيم، البارح زعفت على بيتكوفيتش، تكلمت على الخيانه، finalement c'est rien du tout par rapport واش صرا. عندك معطيات. الطيارة تولي بدون لاعبين. هذا كان نسمع اساتذه، نسمع باللي كاين سوء تسيير، mais jamais سمعت بلا لا تسيير. تايا avec ce qui s'est passé، الكوارث اللي صراو تما هكذا، الخيانه، parce que الخيانة تاع بيتكوفيتش، كاين واحد جزائري normalement ياكلو قلبو، سي نغيز. يا سي نغيز، انت راك complice، تحاسب عند ربي وتحاسب، tu dois rendre des comptes. ليس علي متواطئ على ذمتك، على لا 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 لا، قولها قولها، انا ما نخافش. C'est l'Algérie. اسمع، il a fait une tactique، على بالك بليك la tactique هذاك c'est du sabotage. انت راك تما جزائري، normalement تفهم، راك technicien، راك contre. علاش هادو فهموا؟ علاش احنا قبل المقابلة قلنا بلي كان la tactique ماشي مليح؟ شوف، يتحاسب. خلينا من غير انايا، بعد هذيك المقابلة المذله اللي la défaite humiliante، انا ما حاسبت بيتكوفيتش après l'humiliation تاع l'Argentine، mais l'élimination de cette manière avec la complicité d'un entraîneur، الناس قاعد يتحدث على هذه الخيانه. انايا كرئيس الوفد ورئيس الفيدرالية نعطي امر مدرب، كل لاعبين vous êtes convoqués سيدي موسى، تدخلوا في l'avion. L'avion هذه اللي سماو عليها Air Algérie، سمات عليها le fennec، quoi كان هذا تاع ال fennec حكيم، ولا غير باش نضحكوا شويه. Le fennec هذا c'est un animal qui pue، ياك؟ وفي طريق الانقراض. انا jamais شفت نسليو فريق وطني على حيوان في طريق الانقراض. هذه ان شاء الله ولا كاين تغيير، هذه ثاني نغيروها. حنا ماشي fennec حنايا. قول لي اسد، قول لي ثوار، قول لي شهداء 54، le fennec. محاربين الصحراء. محاربي الصحراء. نقول لك يجيبهم حكيم، يجيبهم لسيدي موسى. Finalement la trahison ما بقاتش غير في l'entraîneur، même les joueurs هذو تاعنا ils étaient pressés يروحوا les vacances حكيم. Donc واش راهو يصرا حكيم؟ ماشي كوارث هذو. نزيد لك يا حكيم، في l'avion بعض الصحفيين هذه تاع l'avion، الصحفيين اللي غداو، على بالك يا شيخ، صابوا الراحه تاعهم في وقت بالماضي ما كانش l'avion. La délégation تاع l'équipe nationale ما كاش les droits télé، ما كاش ال journaliste، واحد journaliste ما يدخلش، c'est une intimité. خطا يعني. لا لا، c'est une intimité. انت sponsor تاعي، اكري l'avion، اكري l'avion، ديري journalistes تاعك، عندك les moyens، الله يبارك، الدولة تعطيك les moyens، ما فيش مشكل. لكن انت تمثل يعني تلفزيون عمومي بالمناسبه. لا لا، راني نقول لك sponsor. المرة السابقه. Sponsor, sponsor, c'est un sponsor تاع l'équipe nationale، Air Algérie وتلفازه يديو un avion، ما يجينيوش l'intimité تاع les joueurs. Je suis désolé، بالماضي كان يديرها. Donc من هب ودب كان في l'avion، كان في l'avion. وكاين واحد ما نقولش la qualité تاعو باش ما نجرحوش، باش ما ندخلوش في واش سي حكيم يانونسي لنا en exclusivité في داخل l'avion. كيفاش l'équipe nationale مازال ما ولاوش، النكسه هذه مازال ما تجرعناها، الشعب يغلي، t'annonces officiel, presque officiellement عنتر يحيى nouveau sélectionneur national. ابيك رانا نصحوا خطا باخطاء فادحه. Mais ال problème ماشي l'entraîneur. انا l'entraîneur هذا نديرو في ال quatrième point. ال premier point يتحاسبوا. هذا اللي جاب بيتكوفيتش ودار لنا هذا الخيانه، لازم يتحاسب. ومن بعد deuxièmement je fais le bilan technique, physique, qu'est-ce qui n'a pas marché. Troisième، ماشي بيتكوفيتش جبتوه ب la commission technique، سميتوها commission ممثلة ببعض التقنيين باش يخيروا مدرب. وكي جات درك parce que الشعب يغلي، تريكريتيو بلا la commission، c'est-à-dire عنتر يحيى هذا هو اللي يبرد لكم الشعب. ben même عنتر يحيى ما يبرد الشعب. انا اسمع، رانا نقول لكم شربه باردة ياك، بدلتونا المغارف. Attention Hakim, attention, il se passe des choses très graves. Très très graves. On doit situer les responsabilités. ما كاش واحد معصوم من الحساب. يتحاسبوا كاع. يتحاسبوا حكيم. On ne peut pas continuer comme ça. وهذا ال débat لازم يحبس. ها. حبسونا هذه تاع entraîneur وتسيتيونا les noms، حبسونا. كاينه حاجة رسمية نعطيها لك انا يا حكيم، تعرف عندي معلومات مؤكده. الشعب لازم يفرح، يعني السلطات العليا الحمد لله، سمعونا، الحمد لله قررت باللي المدرب تاع الفريق الوطني سوف يكون جزائري.